السلام عليكم أصدقائي ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة إيكو جيستيون أورينتاسيون. إذا نواصل في سلسلة فيديوهات الخاصة بالفاكتوراسيون. كنا توقفنا عند ليسكونت. في الفيديو السابق كنا خدمنا على لي ريدكسيون كوميرسيال غابي غوميز ريستورن. اليوم إن شاء الله غادي نخدمو على ريدكسيون فينونسيير اللي هي ليسكونت. إذا نبداو على بركة الله. Un escompte est une réduction financière figurant sur une facture ou faite a posteriori afin d'encourager les règlements rapides, comme par exemple les paiements au comptant. Dans l'escompte, pour une réduction financière كتدار في la facture, الهدف منها شنو هو؟ encourager les règlements rapides. يعني كتدار le règlement rapide بحال البايمون او كونطون مثلا كنخلصو في البلاصه الى غير ذلك. المهم خاصه بلي بايمون rapide. Les réductions financières s'enregistrent dans un compte spécial. هاد les réductions commerciales اللي هما لي سكونت ملي كنديرهم في لا فاكتور، ملي كنبغيو نديرو الجورنال كنسجلوهم في واحد الكونت سبيسيال غادي نعرفوه فيما بعد. La comptabilisation de l'escompte. Lorsqu'il s'agit d'un escompte figurant sur la facture de droit initiale, il est calculé sur la base du dernier net commercial et il est comptabilisé au même jour de comptabilisation de la facture correspondante. إذا قالك هاد l'escompte منين كنحسبوه حتى هو من آخر نت كوميرسيال بحالو بحال لي 3 صفر. كنحسبوه من آخر نت كوميرسيال، كنشدو آخر نت كوميرسيال لقينا كنضربوه في البورسونتاج اللي عندنا ديال ليسكونت. هذاك المونطون اللي لقيناه راه هو المونطون ديال ليسكونت. كنكونطابيليزيو في لو ميم جور اللي كونطابيليزينا فيه لا فاكتور. باش كنكونطابيليزيو هاد ليسكونت عندو دو كونت. في حالة شي لو فورنيسور كنكونطابيليزيو لو كونت 6386 هو اسكونت اكوردي، وفي حالة لو كليون 7386 اسكونت اوبتيني. إذا هادي هي كونطابيليزاسيون ديال ليسكونت. إلا غناخدو واحد لو كا فيه ليسكونت باش نفهمو الفاكتور ديال ليسكونت كيفاش كتكون، وكذلك البريزونطاسيون ديالها في الجورنال كيفاش كتكون. إذا هذا هو لو كا اللي غادي نخدمو عليه. وقفوا الفيديو كتبوا لو كا في الدفتر ولا في ورقة ولا في شي حاجة باش ملي نبداو كوريجي تتبعوا معنا إن شاء الله. L'entreprise Sensift a envoyé la facture DF2014 à son client qui bénéficie régulièrement d'un escompte de règlement de 2% pour paiement dans 8 jours par chèque. La facture concerne une vente de marchandises pour une valeur de 650 dirhams. Le client bénéficiera aussi une remise de 10%. Donc l'entreprise Sensift صيفطات لا فاكتور واحد لا فاكتور للكليون ديالها فيها واحد ليسكونت ديال 2%. هاد ليسكونت خاصو يخلصو كما قلنا بايمون رابيد، يعني خاصو يخلصو في 8 جور باغ شيك. بالاضافه لهاد ليسكونت لا فاكتور فيها كذلك واحد لو ريميز ديال 10% على المونطون ديال المارشانديز اللي هو 650 درهم. المطلوب منا بطبيعه الحال هو نديرو لا فاكتور بريزونطيوها ونديرو ليزيكريتور ديال الجورنال. إذا غندوزو مباشرة للسوليسيون. هادي هي الفاكتور ديالنا مارشانديز 650 درهم. درنا ليه واحد الغابي ديال 10%، يعني 650 درهم غنضربوها ب 10% غتعطينا 65 درهم، وغناخدو المارشانديز 650 درهم غنقصو منه 65 درهم باش نلقاو النت كوميرسيال اللي هو 585 درهم. لقينا النت كوميرسيال. دابا خاصنا نحسبو ليسكونت. ليسكونت قالنا فيه 2%، يعني غنشدو هاد النت كوميرسيال غنضربوه في 2% غتعطينا 11.7. هذا هو ليسكونت. ليسكونت كيف ما كنعرفو حتى هو ريدكسيون، يعني غادي نقصوه من لو نت كوميرسيال باش نلقاو لو نت ابايي اللي هو 573.3. اذا عمليه سهله وبسيطه جدا. بالنسبه للكريتور chez le client في الجورنال كليون غناخدو achat de marchandise كما العاده. قلنا achat de marchandise كناخدوه بالمونطون ديالها اور تاكس اللي هو
650 درهم، وكنقصوا منه لي ريدكسيون كوميرسيال اللي عندنا، يعني كناخذوا اخر نيت كوميرسيال عندنا كيف ما شفنا في فيديو سابق لاشات مارشانديز. اخر نيت كوميرسيال هو اللي كناخذوه 585 درهم، هو هذا. فورنيسور هو النت ابي، فورنيسور هو داكشي اللي غادي نخلصو 573.3، و لي سكونت هنا بما اننا في جورنال كليون كنديروا لي سكونت اوبتوني 11.7. اذا اشد مارشانديز ديبي اخر نت كوميرسيال، فورنيسور في كريدي نت ابي، و لي سكونت اوبتوني في كريدي المونطون ديالو اللي حسبنا. بالنسبه للجورنال فورنيسور كناخذوا كليون في الديبي، كليون دائما بحال اشد مارشانديز اخر نت كوميرسيال، عفوا كليون كنديرو ناخذو نت ابي بحال فورنيسور، كيف ما خدينا فورنيسور بنت ابي حتى كليون كناخذو بنت ابي 573.3. لي سكونت اكوردي حتى هو في الديبي انا في جورنال فورنيسور بالمونطون ديالو 11.7، وفي الكريدي كنديرو فوند مارشانديز اخر نت كوميرسيال خدمنا به اللي هو 585 درهم. اذا هذه هي فاكتور ديال لي سكونت، هكا كتكون. الا كان لي سكونت اوبتوني كنديرو لي سكونت اوبتوني الا كان عندنا جورنال كليون، والا كان عندنا جورنال فورنيسور كنديرو لي سكونت اكوردي. اذا بحال هكذا غنكونوا كملنا هذا الفيديو ان شاء الله. نتمنى تكونوا فهمتوا لي سكونت مزيان، واذا عندكم شي تساؤل مرحبا بكم في التعاليق. اذا اعجبكم الفيديو لا تنسوا لايك واشتراك ودعم القناه حتى يصلكم كل جديد. شكرا على حسن تتبعكم، والى فيديو قادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.